اخواتي اخواني السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هما لي سيستيم دو فارياسيون دو فيتيس، شنو هو ان فارياتور دو فريكونس، مناش كيتكون هذا الفارياتور، شنو هما لي زوبسيون اللي كاينين فيه، وعلاش حنا اصلا غادي نستعملوا ان فارياتور دو فيتيس. وفي الاخير غادي نشوفوا واحد تي بي اللي غادي نطبقوا فيه شي اوبسيون من هذوك لي زوبسيون في هذا الموتور اسانكرون. اذا قبل ما نشوفوا لي سيستيم دو فارياسيون دو فيتيس خاصنا نعرفوا علاش تنحتاجوا اون فيتيس فاريابل في الاندستري. نعطيكم مثال بالنسبه للدي بي. انا عندي واحد لوزين تنصيب فيه دي برودوي ا بي سي دي. كل برودوي كيحتاج واحد دي بي معين. برودوي ا تحتاج ليا 20 مليلتر بار سكوند ديال الماء، برودوي بي كيحتاج ليا 50 مليلتر بار سكوند، برودوي سي كيحتاج 100، برودوي دي كيحتاج 5000. فانا الا كنت باغي نصايب هاد الاربعه ديال لي برودوي ما غاديش نمشي ندير كل برودوي ندير ليه لانستالاسيون ديالو. الا كان عندي واحد سيستيم دو فارياسيون غادي نختار اون انستالاسيون وحده ونصايب فيها لي برودوي بربعه. يكفي انني نغير غير لي بارامتر. ملي نكون باغي نخدم مثلا البرودوي الاول اللي كيحتاج غير 20 مليلتر بار سكوند، ندخل الفيتاس دو روتاسيون في الفارياتور دو فيتاس ديالي وديريكتومون هو غادي يبدا خدام على حساب هذاك الدي بي اللي بغيت. ملي نبغي نخدم البرودوي الاخر اللي كيحتاج 5000 مليلتر بار سكوند غادي ندخل مثلا لا فيتاس ماكسيمال ديال الفارياتور دو فيتاس وهو غادي يبدا يخدم ليا لا بومب دي بي ماكسيموم ديالها اللي هو 5000 مليلتر بار سكوند. ندوزو سيستيم ثاني ديال لا فارياسيون دو روتاسيون. مثلا هاد لي كونفوير اللي هنا على اليمين ديالكم كندوروا انا على حساب البرودكسيون اللي بغيت. مثلا الا بغيت 100 طن بار اور بغيتها في الصباح، وفي العشيه انا باغي نحولها ل 1000 طن بار اور. ماشي نمشي ندير لين ديال 100 طن وندير لين ديال 1000 طن، غندير لين وحده. ملي نكون باغي ندورها في الصباح 100 طن غادي ندخل لا كونفيغوراسيون، ملي نبغي ندورها في العشيه ب 1000 طن غندخل لا كونفيغوراسيون ونبينا عليه السلام. عاوتاني كاين لي سيستيم دو تروي، هادو بالنسبه لي سيستيم دو تراكسيون اللي كيحتاجوا يجروا واحد لا شارج ثقيله. بالنسبه لي سيستيم دو فارياسيون دو فيتاس كنلقاو لي موتور ملتي فيتاس. مثلا هاد الموتور كيكونوا فيه دو فيتاس، اون بيتيت فيتاس و اون غروند فيتاس، وكيكونوا فيه 6 ديال لي زونغولمون، ثلاثه اللي مسؤولين على لا بروميير فيتاس وثلاثه اللي مسؤولين على لا دوزيام فيتاس. دونك انا ملي نبغي ندورو بلا بروميير فيتاس اللي هي الصغيره غادي نسد الكونتاكتور باش يدوز ليا لاليمونطاسيون ثلاثه ديال لي زونغولمون الاولين. ملي نبغي ندورو بلا فيتاس الثانيه اللي هي الكبيره نسد الكونتاكتور على لاليمونطاسيون ديال ثلاثه ديال لي زونغولمون اللي بقاو. كاينه لا فارياسيون دو فيتاس بلي سيستيم بولي كوروا. دونك هنا كيكون عندك دو بولي وتكون عندك واحد الكوروا بيناتهم. البولي الاولى كتكون شاده في الموتور والبولي الثانيه كتكون شاده في السيستيم اللي باغي ندورو، مثلا بيرسوز. بالنسبه لهذيك لا فارياسيون كتكون على حساب لو رابور دو ريدكسيون. مثلا البولي اللي شاده في الموتور كتكون صغيره والبولي اللي شاده في هذاك السيستيم دو بيرساج تكون كبيره. دونك هنا كيكون عندك الفيتاس كتنقص. الا كان العكس الفيتاس كتطلع، وهذاك الشيء كيكون على حساب واحد الرابور. نفس الشيء بالنسبه لي ريدكتور ملتيبليكاتور، هادو تيكونوا دي سيستيم دونغروناج. دونك هنا كيكونوا هاد لي غودونتي تيكونوا شادين في بعضياتهم. اللي كتكون شاده في الموتور سواء كتكون صغيره او لا كبيره. الا كانت صغيره وكدور هاد الغو دونتي كبيره دونك هنا كيكون عندك ريدكتور، يعني الموتور ما كيجي كيضرب دوره لا غو دونتي الاخرى تتكون يلا ضربت واحد ربع دوره او لا نص دوره. بالنسبه للملتيبليكاتور كتكون عندك لا غو دونتي اللي شاده في الموتور هي اللي كبيره وكدور لك واحد لا غو دونتي اللي صغيره شاده في السيستم دو بيرساج مثلا. عاوتاني كاينين لي سيستيم هيدروليك ديال لي كوبلور هيدروليك. هنا كيكون عندك واحد السيستم دو ترانسميسيون دو موفمون بار لويل. دونك هنا الموتور تيدور واحد دي زيلات، هذوك لي زيلات كيدوروا الزيت، وداك الزيت عاوتاني حتى هو كيدور لك واحد دي زيلات شادين في الاربر الاخر. دونك هنا كيكون عندك ترانسميسيون دو موفمون. وعاوتاني هذيك لا فيتاس كتكون على حساب شحال عندك من ايرات وشحال عندك لا فيسكوزيتي ديال هذاك الويل اللي استعملتي. دونك بالنسبه لهاد ثلاثه ديال لي سيستيم هنا كتكون عندنا الا بغينا نقولوا فارياسيون فيكست. هنا عندي موتور تيدور ب 3000 تور لا فيتاس نومينال ديالو. الا اليمونطيت هذوك ثلاثه ديال لي بوبين الاولين اللي مسؤولين على بيتيت فيتاس غيبقى يدور ليا غير ب 1500 تور بار مينيت. دونك هنا ما عنديش الفليكسيبيليتي باش هاد الموتور ندورو ب 500 تور او 550 تور او 100 تور على حساب هذاك الشيء اللي بغيت انا. نفس الشيء بالنسبه للسيستم دو بولي كوروا. هنا الا بغيت نبدل لا فيتاس خاصني نبدل هذوك الرويضات، هذيك لي بولي سواء نكبرهم سواء نصغرهم على حساب عاوتاني فين غنستعملهم، واش في الموتور او لا في الاربر اللي غادي يدور. نفس الشيء بالنسبه لي ريدكتور ملتيبليكاتور.
بالنسبه للكوبلور هيدروليك حتى هو نفس الشيء، يا اما نبدل لا فيسكوزيتي ديال الزيت يا اما نبدل لو نومبر ديال لي زيلات اللي كيدوروا. اما بالنسبه لا فارياسيون اللي كتعطيني فليكسيبيليتي في لي فيتاس هما هي اللي كنستعملوها بلي فارياتور دو فيتاس. دونك انا كيكون عندي فارياتور دو فيتاس او لا فارياتور دو فريكونس، كنلعب على لا فريكونس ديال لا سورسي وتما كيدور ليا الموتور باش ما بغيت انا. اذا من بعد ما شفنا لي سيستيم دو فارياسيون دو فيتاس عرفنا بلي الفارياتور دو فريكونس هو لو بلي فليكسيبل في لا فارياسيون دو فيتاس، ماشي بحال السيستيم بوليكوروا. اذا باش نعرفوا البرانسيب ديال الفونكسيونمون ديال الفارياتور دو فريكونس خاصنا ندخلوا لداخل ليه ونشوفوا شنو كاين. اذا اول حاجه الفارياتور ديالنا على هذا الشكل، تندخلوا ليه الريزو تريفازي، كنعطيو الكوموند تيخرج لنا الريزو للموتور باش يدوروا بلا فيتاس اللي بغينا حنا. دونك حنا باش نغيروا لا فيتاس ديال الموتور خاصنا نغيروا في لي كاركتيرستيك ديال الريزو. هادشي اللي كيديروا لنا الفارياتور دو فيتاس. فالريزو ملي كيدخل راه الريزو كيكون عنده دي كاركتيرستيك فيكس، طونسيون او فريكونس كيكونوا فيكس، يعني ميم امبليتود. حنا لا بغينا نبدلوا في هاد الفريكونس خاصنا نديروا مجموعه من المراحل اللي غادي نشوفهم ان شاء الله هنا قدام باش يولي عندنا لا فريكونس صغيره او لا كبيره. دونك باش نعرفوا هذوك لي كارت اللي مسؤولين على هذا التغيير ديال هاد لي فورم غادي ندخلوا مازال وسط الفارياتور ونشوفوا شنو كاين. غادي نلقاو واحد الريدريسور اللي كيحول لينا من طونسيون التيرناتيف للطونسيون كونتينيو. بطبيعه الحال ماشي كونتينيو كيحول لنا غير من هاد لامبليتود تكون عندك بوزيتيف نيجاتيف، غيرجعوا لنا كاملين بوزيتيف. ابري كندوزو لا كارت الثانيه اللي كدير لنا الفلتراج ما كيبقاش يهبط للزيرو. ابري تندوزو لونديلور باش نحولوا، يعني كيولي عندنا سو فورم ديال طونسيون كونتينيو. من بعد ملي كنبغيو نحولوه لالتيرناتيف هذيك الساعه كنلعبوا حنا في لي بارامتر ديال الفريكونس بار موديلاسيون دو لا لارجور دامبولسيون. دونك هنا تيولي عندنا ان موديلاتور دو لارجور دامبولسيون بدي ترانزستور اي جي بي تي، وهنا تنتحكموا في لا فيتاس ديال الموتور بلا فارياسيون ديال لا فريكونس ديال هذاك الريزو اللي كيولي خارج عندنا. السؤال اللي كيتطرح دابا هو علاش الفارياتور دو فيتاس فين ما مشينا كنلقاوه؟ واش غير حيت كنبغيو نديروا لا فارياسيون دو فيتاس؟ بطبيعه الحال راه كاينين اجوبه اخرين. دونك الا مشينا للشيمي او لا السيمون او لا الميتال او لا البابيي المارين بيتروشيمي لاغرو اليمونتير او لا البلاستيك لوزينات ديال الكاوتشو لي زينيرجي رينوبلابل او لا حتى في لي باتيمون كاملين غادي نلقاو فيهم هاد الفارياتور دو فيتاس. بطبيعه الحال من غير لا فارياسيون دو فيتاس كاينين اسباب اخرى. دونك انا نعطيكم هذا السؤال وحاولوا تجاوبوا على هذا السؤال. عندنا واحد الموتور تيدور ب 3000 تور بار مينوت، هذه هي لا فيتاس ماكسيمال، وملي كيدور ب 3000 تور بار مينوت كيستهلك لينا واحد لا بويسونس ديال 100 كيلو وات. الا بغينا ندوروا هذا الموتور ب 50 تور بار مينوت شحال غادي يستهلك لينا ديال لا بويسونس؟ اغلبيه فيكم غادي يقول بلي الجواب هو 50 كيلو وات. دونك لا فيتاس ماكسيمال 100 كيلو وات، الا كنا نديروا نص لا فيتاس غادي يستهلك لنا 50 كيلو وات. وبطبيعه الحال هذا حتى هو كان الجواب ديالي المره الاولى، ولكن الفارياتور دو فيتاس كيستعملوا على قبل ليكونومي دينيرجي. هادشي اللي غادي تشوفوه سولون لا لوا دو كوب. اذا لا لوا دو كوب شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا y تساوي k فوا x او كوب، y ايكال k فوا x اس 3. اذا فالمثال اللي عطيتكم دابا ديال الموتور اللي كيستهلك 100 كيلو وات في لا فيتاس نومينال ديالو، الا بغينا ندورو غير بنص لا فيتاس اغلبيه كنظن انه جاوب 50 كيلو وات، ولكن الجواب خطا، هو كيستهلك فقط 12.5 كيلو وات. دونك لا بويسونس ا بلان فيتاس هي 100 كيلو وات، دونك 100 كيلو وات كتساوي ك فوا ان اس 3، وهذيك ان اس 3 هي النص ديال لا فيتاس، 1 على 2. دونك 1 على 2 الا درتيها اس 3 غتعطيك هي 1 على 8، و100 الا قسمتيها على 8 يلاه تعطيك 12.5 كيلو وات. دونك هذيك نص لا فيتاس ماشي غادي تقسم لا بويسونس على النص، غتقسمها على 8. دونك هذه هي العلاقه. قلنا بلي الفارياتور دو فيتاس كندخلوا ليه مجموعه من لي بارامتر، وهاد لي بارامتر كندخلوهم سوا من الكونسول سوا من اللوجيسيال، وغالبا كنستعملوا الطريقه الاولى، يعني كنستعملوا الكونسول. هذه الكونسول على اليسار نديروا على الفارياتور التيفار 58 ديال تيليميكانيك، فيها لافيشور وفيها دي بوطون. دونك هاد لي بوطون هما كتدخل بهم بارامتراج وكتفاليدي، والفارياتور دو فيتاس كيستجيب لهذوك لي زاردر. اذا البارامتر اللي غندخلوا اليوم هو لاكسيليراسيون. الا بغينا ندخلوا لاكسيليراسيون غادي نمشيو نديرو او اس سي، غيدخلنا لي منيو. هذا المنيو رقم 1 سيرفيونس، غادي نمشي للمنيو سميتو ريغلاج، غنهبط هنا بالتحتانيه غتافيشي ليا اس او تي، هذا كاين ليا ريغلاج. غادي ندير او ان تي يعني اونطري، ندخل لهذا المنيو كيافيشي ليا مجموعه من لي بارامتر اللي نقدر ندخل. انا غادي نمشي نقلب على لاكسيليراسيون ا سي سي، دونك غنهبط غادي نلقى ا سي سي، وهنا كاتبين لي لتحت اكسيليراسيون بار سكوند. غندير اونطري ندخل ليها فوالا،
وهنا كيافيشي 3 سكوند بار ديفو. من اللوزين مخرجين الفارياتور دو فيتيس فيه 3 سكوند في لاكسيليراسيون، يعني باش يقلع الموتور خاصو 3 ديال لي سكوند باش يوصل لا فيتيس نومينال ديالو. انا باغي ندير واحد تيست مثلا غندير 10 سكوند باش يوصل ليا لا فيتيس ماكسيمال. دونك انا غنبقى نانكريمونطي هنايا حتى توصل ليا 10 سكوند. غادي نفاليدي. اون فوا كنفاليدي لا كونسول كتاخذ المعلومه وتصيفط الفارياتور دو فيتيس. دابا درت لاكسيليراسيون بقات ليا لا ديسيليراسيون، يعني ملي بغيت ندير لاري ديال الموتور دونك غادي نرجع ب او اس سي وغادي نهبط لتحت غادي نلقى دي او سي ديسيليراسيون. غندير اونطري وهنا بطبيعه الحال حتى هي بحال لاكسيليراسيون بار ديفو فيها 3 سكوند. لا ديسيليراسيون غادي نديرها انايا مثلا في جوج ديال لي سكوند باش يبان لنا الفرق ما بين لاكسيليراسيون والديسيليراسيون و لو طون ديالها. غندير اونطري باش يفاليدي ليا لو شوا ديالي. دونك هذه هي الطريقه باش كتدخل لي بارامتر داكسيليراسيون ديسيليراسيون الفارياتور دو فيتيس ديالك. اذا هذا المثال اللي شفتو دابا كينطبق على لالتيفار 58 وكينطبق على جميع ما سبق من لي تكنولوجي، سواء اومرون سواء تيليميكانيك سواء شنايدر الكتريك سواء ابي بي سواء الان برادلي، يعني جميع لي فارياتور دو فيتيس كلهم فيهم لاكسيليراسيون وكلهم فيهم ديسيليراسيون. خاصك غير تعرف لوبسيون فين جات باش دير فيها البارامتراج. دونك حنا دابا شفنا الالتيفار، ها نتوما وليتو تعرفوا كيفاش ديروا لاكسيليراسيون والديسيليراسيون في الالتيفار 58. دابا غادي ندوزو نشوفوا الاومرون ياسكاوا الفاري سبيد في 7. اذا قبل ما ندوزو للتي بي غادي نشوفوا الشيما دو كابلاج في اللوجيسيال ديال اكس رولي. بالنسبه لينا هنايا جبدنا هاد الخويطات حطيتهم غير هنا طراسيتهم بهادي وهنا درت السميه L1 L2 L3 هادو لي 3 فاز ديال الريزو. بي او هي لا ميزالاتير دونك حتى هي طراسيتها. هنايا الفارياتور دو فيتيس جبدته من لا بيبليوتيك فين كاين هاد الديود، كدير تورك على الديود وتهبط لتحت غتلقى فارياتور اسي. شوفوا فارياتور فوالا فارياتور اسي غتلقى التيفار 58 اتي في 58 هو اللي خدمنا عليه في هذا المثال. وبنفس الطريقه بغيتي تجبد الموتور غتمشي تقلب على موتور تريفازي. دونك هذا هو الموتور تريفازي اللي كاين حتى هو جبدته. بقى لنا دابا غير نديرو لا ليزون ما بين لي زونطري، يعني لي لين L1 نديها ل L1 L2 ديال الفارياتور نديها ل L2 ديال الريزو فوالا و L3 حتى هي نديها ل L3. لا سورتي ديال الفارياتور تمشي للموتور دونك U غتجي ل U V غادي تجي ل V W غادي تجي ل W. البي او يعني لا ماس ديال الموتور غتمشي لا ماس ديال الفارياتور دو فيتيس و لا ماس ديال الفارياتور دو فيتيس غتمشي لا ميزالاتير. سي بيان. دابا سالينا الكابلاج ديالنا. هذا هو الكابلاج اللي غنديرو ان شاء الله في التي بي. بالنسبه لهاد لي زونطري الاخرين ما غاديش نستعملوهم لحقاش غادي ندير غير كوموند من الكونسول حيت هي فيها واحد البوطون ديال ستار و ستوب. هادو ان شاء الله من هنا قدام ان شاء الله في الفيديوهات الجايين غادي نشوفوا شنو هما الاستعمالات ديالهم وغادي نديرو بهم دي تي بي حتى هما.